بعد ما خلصنا تصميم الكفر هنبدأ دلوقتي في تاني جزء من الكيس ستادي وهو بروجكت اوفر فيو. هنا هنبدأ نحول الداتا الخاصة بالمشروع لمعلومات واضحة ومنظمة بحيث أي حد يشوف الكيس ستادي يفهم بسرعة المشروع ده ايه، بيحل ايه، مين المستخدمين المستهدفين، وفي نفس الوقت هنحاول نحافظ على الفيجوال ستايل اللي احنا بدأنا بيه الكفر. فيلا بينا نبدأ. طيب احنا كده عملنا الفريم الخاص بالبروجكت اوفر فيو. عايز اقول لكم على حاجه برضو، ان المفروض ان البروجكت اوفر فيو هنا او باقي السكاشن في سيكشن ممكن حجمه يكون طويل، وفي سيكشن ممكن حجمه يكون صغير، لان الحاجات دي كلها احنا هنجمعها في حاجه شبه اللاندنج بيج كده طويله، بحيث ان الشخص اللي يتفرج عليها مش هيتفرج على الكيس ستادي صفحه بصفحه، لا هو هيبدا ان هو يعمل سكرول عادي جدا زي ما احنا شفنا في الكيس ستادي اللي احنا شرحنا عليها. فالبروجكت اوفر فيو هنا برضو انا هبك نفس الباك جراوند بتاعتنا، هي ممكن اخليها بالحجم ده. وهنا الديزاين يعني في ناس بتعمله باكتر من شكل، فانا ممكن الشكل اللي استقر عليه، طبعا انا عملت شيفت جي عشان اشوف الجايدز اللي احنا ضفناها عندنا عشان نمشي عليها. ممكن اعمل ريكتانجل بالشكل ده. ممكن كمان نعمل حاجة لذيذة هنا نوضح الدنيا. انا عايز اعمل 2 ريكتانجل في نفس الصفحة، ولكن انا عايزهم يطلعوا بشكل متناسق شوية. فانا ممكن اجي في الجايدز بتاعتنا هنا اعمل edit. احنا كنا عاملين جريد، بدل ما اخليهم 4 columns لا انا ممكن اخليهم 4 بس. الكاونت هنا بدل ما هو 5 هخليه 4، بحيث ان كل فريم او كل ريكتانجل يكون واخد نفس الكولوم بشكل مظبوط زي ما هو ظهر قدامك. وهخليهم بالشكل ده تمام. وبرضو انا هعمل سيلكت عليهم واخلي الكورنر وليكن 48. ممكن نخلي الدرجة دي بنفس درجة اللون بتاعتنا، والدرجة دي ممكن ندي نفس درجة اللون، ولكن طبعا مش هتبقى بالشكل ده، نخليها مثلا كده. نحاول نحافظ على ايه الفيجوال ستايل اللي احنا ماشيين عليه بالشكل ده. بعد كده هنبدأ نضيف الكونتنت بتاعنا، فأنا حابب أعمل شيفت جي برضو وأكتب هنا project overview بالشكل ده. وطبعا هنا هخليها مثلا 48. وهنبدأ نضيف الكونتنت بتاعنا بنفس الفونت ده عادي جدا. وانا هكتب لك الكونتنت دلوقتي، وانت المفروض بتعمل كده ايه اوفر فيو على البروجكت بتاعك او الحاجه اللي انت بتعمل لها كيس ستادي. تمام. لكن طبعا دي لونها هيكون ابيض بالشكل ده، والمفترض ان ده الكونتنت اللي احنا هنضيفه عندنا لحد ما يظهر معانا بالشكل ده. طبعا في سبيس هنا ممكن نبقى نضيف ايكونز او حاجه عشان الوايت سبيس دي او المساحات الفاضيه دي مش افضل شيء. تمام. وبرضو هنا ممكن نعمل اي ديزاين مثلا، وانا مثلا ممكن اعمل هنا دايره عادي واديها نفس درجه اللون دي. ومثلا نجيب ايكونز، او قبل ما نجيب ايكونز تعالى برضو نضيف اللاين ده. وبرضو هدخل اجيب لهم ايكونز من ايكونيفاي. عندنا هسيرش على اكتر من ايكون وابدا ان انا اعمل لهم import مره واحده عشان نشوف استخدامهم هيكون ازاي. فانا هسيرش على graduation، هعمل import مثلا لدي. ممكن نجيب كمان حاجه خاصه بالديفايس او اكتر من ديفايس ممكن يشتغل عادي. ممكن نجيب حاجه زي كده، حاجات خاصه بالresponsive. ممكن كمان نختار الماجيك او السبارك اللي احنا هنضيفه هنا، حاجه زي كده مثلا. دي كل حاجات ممكن نضيفها كديزاين، وكل حاجه هنوظفها باكتر من طريقه طبعا، مش بتضاف بنفس الشكل ده. ممكن نكتفي بده ونشوف برضو لو احنا هنحتاج رسومات ممكن نجيب بلجنز تانية. فانا هعمل سيلكت على اللاين ده بالايكون، وانا عامل شيفت اي اوتو لي اوت. ونخلي دي 12، خليها في السنتر بادنج 12، هنا كمان 12. ونديها فيل بنفس الباك جراوند الاساسيه اللي هي دي. تمام. وطبعا هنخليه ليها كورنر. تمام. ممكن نخليه 16. دايما بنمشي مضاعفات الاربعه. طبعا احنا هنستخدم اللون الاسود بتاعنا. انا خليت حجمها يظهر بالشكل ده في النهاية. ممكن نضيف لها شادو خفيف من الشادو اللي احنا كنا ضفناه عندنا برضو من الافكتس دروب شادو. ممكن كمان الحاجة الخاصة بالريسبونسيف دي، انا اعمل كي سكيل من الكيبورد، كبرها مثلا بالشكل ده، خلي لونها ابيض. لو مش عارف ينفع نتحكم في الويت، اعتقد ينفع لو جبنا 8 هنا. يا جماعة تبقى بالشكل ده. كمان احنا كان ممكن نجيب حاجة يعني افضل من كده، مش عايزين حاجة شارب قوي يعني.
فتعالوا نكتب ويب ان موبايل اب، مفيش حاجة ليها. طب اوقات البلجنز دي بتبقى بتحتاج كيوردز معينة، فانا هكتب ديفايس ويطلع لي بقى اي حاجة ليها علاقة بالديفايس هنا. دي مش شارب، نفس الديزاين ولكن مش شارب، في كورنر كده، فدي حاجة بتبقى لذيذة شوية. لونها برضو ابيض، ونعمل دبل كليك عليها. هنا مش ينفع ان احنا نتحكم في الويت على عكس دي، ولكن نقدر نتحكم في الكورنر. خليناها 8، وهنا كمان دبل كليك وخليناها هنا برضو 8. نقدر نشيل دي ونعتمد دي خلاص في النهاية. دي برضو هنعمل لها كي من الكيبورد وسكيل تول بقى ونكبرها بالشكل ده. خلي دي برضو تكون ابيض كده. هنا بنركب او بنعمل يعني حاجة كده او زي مركب. ممكن كمان دي تبقى تكبر مثلا معانا بالشكل ده، ونخلي الاوباسيتي بتاعها 30 مثلا. تعمل 3 من الكيبورد، تبقى شفافة بالشكل ده. برضو حاجة زي كده. ممكن لو هنضيفها مثلا نعمل نفس درجة اللون دي، ولكن خلي بالك ان انت في الايكونز هنا ما تعملش بتبك اللون من بره، لا يعني حاول تعمل من سelection colors هنا، هتجيب الايه الدرجة اللي انت محتاجها. طبعا دي نفس الدرجة بتاعتنا، ولكن الاوباسيتي بتاعتها اقل طبعا. خليها 40% مثلا. ممكن دي تكون بحجم اصغر. حاول ما تضيفش تفاصيل كتير يعني، بس احنا بنعرض افكار انت ممكن تمشي عليها بالشكل ده. طبعا دي البروجكت اوفر فيو، طبعا هو ده التايتل، فلازم انت تكون موضح ان ده تايتل وايه ده باراجراف. ده معمول بولد او اكسترا بولد، وده معمول سيمي بولد، وممكن تعمله ميديم عادي برضو، هيبقى شكله لذيذ. ولكن لحد دلوقتي برضو احنا لسه مش عارفين ايه اللي ممكن، او ايه الرسمة او ايه الالستريشنز اللي احنا ممكن نضيفها في الشكل ده. فتعالوا نجيب مثلا، ممكن نضيف صورة على فكرة. يعني ممكن لو دخلنا على unsplash وكتبنا مثلا education، حاجة مثلا تظهر بالشكل ده. وممكن تعمل حاجة تانية، أو في هنا موقع برضو اسمه أندرو، ده في حاجات SVG تقدر إنك أنت تحمل منها. فأنا لو جيت فوق في السيرش مثلا وكتبت education، اختار أي رسمة مثلا. لو أنا اخترت حاجة زي open book مثلا، ده بس بتسيرش على كيورد معينة مش أكتر، وتعالى أضيفها هنا، هي تظهر معاك بالشكل ده. كمان في ميزة هنا في ال SVG إن أنت ممكن تعمل سelection colors كده، وتشوف ايه اللون البرايمري هنا اللي هو مثلا اللون ده، تبدأ انك تدي درجة اللون اللي انت عايزها. تضيف حاجة زي كده، اعمل كي سكيل تول، صغر، نضيفها مثلا عندنا بالشكل ده. تحس ان هي قطعة من التصميم، او التصميم ده معمول مخصوص عشان الحاجة دي. نسلكت على الجزء ده كله وتعمل alignment في السنتر، هيظهر معاك بالشكل ده في النهاية. وبالشكل ده انت خلصت سيكشن البروجكت اوفر فيو. هو سيكشن بسيط مش فيه شغل كتير، ولكن بتكون من أوائل الحاجات اللي بتظهر وأنت بتعرض الشغل بتاعك. أنا بعدل هنا الويت شوية في الحاجات بقى، اللمسات الأخيرة اللي أنت بتقدر إنك أنت تضيفها لحد ما نوصل للشكل ده. وبس كده، أشوفكم في فيديو جديد. سلام.